كثيرا ما تنشأ الحروب بين الدول والتي تخلف وراءها الكثير من القتلى وخصوصا من المدنيين، وكذلك تخلف وراءها الدمار الكبير في البنية التحتية والممتلكات وانهيار في الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية للدول المتحاربة. وعادة ما تكون أهم الأسباب لهذه الحروب إما خلاف حدودي على أراضي أو مصادر مياه، أو طمع الدولة في الثروات الطبيعية لدولة أخرى. وقد تكون الحرب ناتجة عن أسباب نزاعات عرقية وعنصرية، ويوجد أسباب كثيرة لا يسعنا ذكرها الآن. ولكن أن تنشأ حرب بين دولتين بسبب لعبة كرة قدم فهذا مستحيل، لكن هذا الأمر حدث فعلا بين البلدين الجارين في أمريكا الوسطى، بين السلفادور والهندوراس، والتي سميت بحرب كرة القدم أو حرب 100 ساعة أو حرب 4 أيام، والتي نشبت بينهما في يوليو تموز من عام 1969 بسبب لعبة كرة قدم. تعود جذور القصة بين البلدين إلى ما قبل المباراة بسنوات كثيرة، وهي ناتجة عن مشاكل الهجرة بين البلدين، حيث هاجر مئات الآلاف من السلفادوريين إلى الهندوراس، وخصوصا من الفلاحين العاملين في الزراعة بسبب سوء الأوضاع الاقتصادية عندهم، وبسبب تملك الإقطاعيين على معظم الأراضي الصالحة للزراعة في السلفادور. ومع حلول عام 1969 شكل الفلاحون السلفادوريون الذين استوطنوا واستثمروا في الهندوراس نحو 20% من فلاحي هندوراس، حيث أن مساحة الهندوراس أكبر من مساحة السلفادور ب5 مرات تقريبا. لكن عدد سكان السلفادور في عام 1969 كان ضعف عدد سكان الهندوراس، الأمر الذي أدى إلى ظهور مشكلة البطالة في الهندوراس، مما جعل حكومة هندوراس تقوم بإصدار قانون يحظر امتلاك الأراضي على مواطني السلفادور، وكذلك إعطاء الحق للحكومة المركزية والبلديات في مصادرة الكثير من الأراضي المحتلة بشكل غير قانوني من قبل المهاجرين السلفادوريين، وإعادة توزيعها على مواطني هندوراس الأصليين، وكذلك طرد بعض السلفادوريين المخالفين الذين عاشوا فيها لأجيال. وقد أدت هذه الإجراءات إلى توتر العلاقات الدبلوماسية بين البلدين. وجاءت قرعة تصفيات أمريكا الوسطى المؤهلة لكأس العالم 1970 في المكسيك، والتي أوقعت الجارتين السلفادور والهندوراس للعب المواجهة الحاسمة بينهم للتأهل للمونديال في ظل أجواء متوترة بين البلدين. ففي مباراة الذهاب التي لعبت في الهندوراس بتاريخ 8 من يونيو حزيران من عام 1969، فازت هندوراس على السلفادور بهدف نظيف وسط أجواء عدائية وأحداث شغب بين مشجعي المنتخبين. وبعد أسبوع وفي 15 من يونيو حزيران في مباراة الإياب والتي أقيمت في السلفادور، تغلبت السلفادور على هندوراس ب3 أهداف نظيفة وسط أجواء متوترة وإجراءات أمنية شديدة. فتقرر أن يقام مباراة فاصلة بين الفريقين في أرض محايدة، وفعلا أقيمت المباراة الفاصلة في المكسيك في ملعب أستيكا في العاصمة مكسيكو سيتي بتاريخ 27 من يونيو، وفازت السلفادور بنتيجة 3 أهداف مقابل هدفين في الوقت الإضافي، وتأهلت إلى نهائيات كأس العالم. وبعد المباراة قامت جماهير هندوراس بالاعتداء على الفقراء السلفادوريين المقيمين على أرضهم، وتطورت الأمور إلى مهاجمة أحياء يقيم فيها سلفادوريون وحرق أراضيهم، مما اضطر معظمهم للفرار إلى بلادهم تاركين ممتلكاتهم وبيوتهم. وعلى أثر ذلك قامت السلفادور بقطع علاقاتها الدبلوماسية مع هندوراس، كون هندوراس لم تتخذ أي إجراءات فعلية لمعاقبة مرتكبي هذه الجرائم، ولم تقدم تعويضات أو تصلح الأضرار والخسائر التي تعرض لها السلفادوريون، حتى أن حكومة السلفادور قامت بتقديم شكوى لدى الأمم المتحدة وهيئة حقوق الإنسان، الأمر الذي أدى إلى التصعيد ونشر القوات البرية والجيش بين البلدين على طول الحدود بينهما. وبقيت الأجواء متوترة حتى تاريخ 14 من يوليو تموز من عام 1969، حيث بدأ القتال برا وجوا، وبدأ القصف المدفعي عشوائيا من الطرفين على القرى والبلدات الحدودية، وكذلك استهداف منشآت ومطارات عسكرية. وقد قامت قوات السلفادور بغزو الهندوراس وتوغلت داخل أراضيها لمسافة تزيد على 60 كيلومترا حتى وصلت مشارف العاصمة تيغوسيغالبا. واستمر القتال لمدة 4 أيام حتى 18 من يوليو تموز، حين تدخلت دول مهمة ومنظمات إقليمية في الأمريكيتين
فأوقفت الحرب وانسحب بعدها الجيش السلفادوري من هندوراس، وطالبوا هندوراس أيضا بضرورة حماية اللاجئين. وقد خلفت هذه الحرب التي استمرت 4 أيام مقتل أكثر من 3000 شخص من بينهم مدنيون، وعشرات الآلاف من الجرحى والمشردين، إضافة إلى خسائر مادية تمثلت في دمار مئات البيوت والمنشآت، وقدرت قيمتها بمليارات الدولارات. وتوقفت حركة التبادل التجاري بين البلدين بسبب إغلاق الحدود وقطع العلاقات، وبقيت العلاقات مقطوعة بين البلدين لفترة استمرت 11 عاما بعد الحرب، حتى وقعت الدولتان معاهدة سلام بينهما في 30 من أكتوبر من عام 1980. وقد التقى منتخبا البلدين بعد ذلك في عدة مباريات رسمية دون وقوع أي مشاكل بين الجماهير، كما نجح الفريقان في التأهل معا لكأس العالم 1982 في إسبانيا. قد يقول البعض بأن الحرب نشأت بين البلدين بسبب مشاكل سابقة بينهما، وهي الهجرة والإصلاح الزراعي، وليس بسبب لعبة كرة القدم، ونحن نتفق مع هذا الرأي. ولكن دور وسائل الإعلام السلبي في البلدين أثناء لقاءات المنتخبين في الذهاب والإياب من التصفيات أدى إلى تأجيج المشكلة أكثر، وأشعل فتيل الحرب بينهما، فكانت مباراة كرة القدم مواجهة لأهداف سياسية واقتصادية وصراع إعلامي بين البلدين. فكرة القدم هي وسيلة لتقارب الدول والشعوب وترابطها مع بعضها البعض، وليست وسيلة لبث الحقد والكراهية وشحن الشعوب التي قد تؤدي إلى تطور الأمر إلى حرب مدمرة ودامية وقتل أبرياء لا ذنب لهم، كما حدث مع هندوراس والسلفادور. فنقول للفائز مبارك الفوز، ونقول للخاسر حظا أوفر في المرات القادمة.